يا دكتور في سؤال بيقول ليه الحشوات الوانها مختلفه؟ يعني في حشوه بيضاء وفي حشوه الوان ثانيه، ليه كل التنوع؟ هي خامات مختلفة في الأسنان. لو أنت بتتكلم على الحشوة الغامقة أو الحشوة المعدنية، دي حشوة اسمها أمالجم، أو بالبلدي بيسموها بلاتين بلغة العيادات. يعني دي حشوة قديمة موجودة من زمان، قل استخدامها قوي دلوقتي. هي حشوة قوية جدا بس شكلها الجمالي مش حلو، والهدف من الحشوات انها بتغطي الفتحات او الفجوات الموجوده في الاسنان، وبتستخدم كأنه جدار للسنه كتعويض على التسوس من السنه. في حشوات تانية زي حشوة الكومبوزيت او بلغة العيادات حشوة الليزر. يعني هي حشوة تجميلية شكلها حلو جدا، وكناحية وظيفية قوية برضو ومستخدمة دايما دلوقتي. بيبقى حشوة فيها اختلاف او فيها فرايتيز في الوان الاسنان، فيها درجات الوان كتير. انسب درجة للاسنان بناخدها بنقدر نبني بيها اسطح السنة المختلفة، وبتبقى عاملة زي العجينة كده، وبتنشف بضوء معين او اضاءة معينة بتخليها تاخد شكل السنة كويس قوي. حشوة تجميلية ممتازة وحشوة وظيفية ممتازة. ده غالبا معظم الحشوات بدون دخول في تفاصيل الحشوات التانية وخصائص المواد بتاعتها يعني.